السلام عليكم طلبة وطالبات، معكم محمد بوشعية فورماتور اون جيستيون. في ظل هذه الأزمة اللي كيعيشها العالم، دونك اضطرينا أننا نخدمو شوية اديستانس. باسكو الفي كنحاول ما أمكن أنني نوجد لكم دي كور اي دي فيديو اللي كنشرحو فيهم شاك بارتي في داكشي اللي كنتو ديجا متبعين معنا في الانستيتوت اسلام. دونك البداية ان شاء الله غادي تكون ب لا كونطابيلتي دو سوسيتي، داكوغ، وغادي نحاول فيها ما امكن انني نشرح الكور ديال شاك بروفيسور اللي شادين كونت، اللي هو مسيو الويداني، مسيو باتريش، مسيو بومسكا. دونك توصلت من عند الصديقه تاعكم وكنشكرها باول كور اللي كنتو بديتو في لي زونفي اللي هما لي كور ماجسترو. دونك هذه هي البدايه اللي كنتو بديتو من عند مسيو الويداني، لا كونستيتيسيون دو لا سوسيتي انونيم. دونك انا غادي نشرح لكم هاد لي باج هادو، داكوغ. دونك اخر حاجه وقفتو فيها في لي زونفي هي هادي لي زابور دو كابيتال بوندون لا كرياسيون. مسيو الويداني راه خلى لكم سيبور دو كور. بون، على بركه الله نبداو ليكسبليكاسيون. دونك هنا غادي نحاول ما امكن انني نشرح لا بارتي تيوريك، اي حاجه كتبتو بسلون في. دونك فاش غادي نساليو غادي ندوزو ان شاء الله لا بارتي ديال كي كونسيرن لي زيكزامان، داكوغ. نشوف معكم لا كوريكسيون ديال لي زيكزامان. دونك لا كونستيتيسيون دو لا سوسيتي انونيم، بريزونطاسيون دو لا سوسيتي انونيم. دونك كيف ما ديجا كتعرفوا، جو كخوا كو غتقراو دروا دي زافير في اس 4 ou bien في اس 5، جو سي با. كاينه لا ريبارتيسيون ديال هاد لي سوسيتي، هما جوج الانواع بريسك، يعني سوسيتي دو بيرسون، سوسيتي دو كابيتال، وكاينه بيان سور سار اللي هي هيبريد. دونك هنا لا سوسيتي انونيم في بارتي دي سوسيتي دو كابيتال. لو نومبر d'actionnaires ne peut être inférieur à 5، يعني ما غاديش ينزل على 5 الناس، خاص au moins يكونوا 5 personnes. Le maximum bien sûr n'est pas fixé par la loi، يقدروا يكونوا بزاف. Donc il peut être très élevé، il peut comporter des personnes physiques ou morales، يعني هاد لي associés راه يقدروا يكونوا هما اشخاص ذاتيين او اشخاص اللي هما معنويين على شكل لي سوسيتي. يعني يقدر مثلا توجد سوسيتي انونيم وداخله معها شركه اخرى حتى هي اسوسي. Les apports de capital social sont effectués en numéraire et en nature. Le capital social minimum est de 300 000 dirhams. Juste هنايا il faut faire attention que le minimum ديال هاد 300 ألف درهم راها بالنسبة لي سوسيتي انونيم qui ne fait pas appel à l'épargne publique. ملي كنوجدو que les sociétés qui fait appel à l'épargne publique راه لو كابيتال ديالهم هو 3 المليون ديال الدرهم. دونك هنا يقدروا يكونوا بارمي لي كيسيون تكون اللي كيطرحوهم الاساتذه في لو جور ديكزامان. بحال اتيتر ديكزامبل مثلا لا بنك راه لو كابيتال مينيموم تاعهم هو 3 مليون ديال الدرهم. بون، ce capital doit être intégralement souscrit à la constitution. دونك هنا اول حاجه كتدار هي لا بروميس، يعني لي زاكسيونير كيعطيو داك الوعد ديالهم ولا داك العهد ديالهم كوم كوا راه غادي يجيبوا لنا هادوك لي زابور. Les apports entre ici les apports en nature souscrits sont toujours libérés en totalité le jour de la constitution. Donc نحبسو هنايا. خاصكم تعرفوا سي كو une fois تحت لكم ليكزامان البروف كيجي كيقول لكم فوالا كاين ان نومبر دي زاكسيونير جابوا لينا لي زابور اللي هما اون ناتور اي اون نيمير. لي زابور اون ناتور à titre d'exemple fonds commercial, un moyen de transport, la marchandise par exemple, هادو كيخصهم يتليبيراو 100% à la constitution. D'accord. يعني راه من بعد غنشوف معكم في لو جورنال سي كو دي لا كونستيتيسيون غادي نبقاو كنديبيتيو هادوك لي زيليمون اللي هما اون ناتور. كيبقى لي زابور اون نيميرير يعني الفلوس. ليطا شنو كتقول لك بون بالنسبه للفلوس الا ما كانوش واجدين راه او موان خصكم تجيبوا لينا لو ان كار اللي هو الربع. كما كتلاحظوا باغ كونطخ لي زابور اون نيميرير سوسكري doivent être libérés du minimum légal. هنا ردوا الباب، راه البروف في لو جور ديكزامان هاد الربع ما كيقولهاش لك. لو فيت انه يقول لك لو مينيموم ليغال هو شنو هو يعني اقل حاجه بريفي بار لا لوا هو الربع. مي دي فوا فو فير اتونسيون كو كنوجدوا امتحانات البروف يقدر يبدا بالنص، مثلا كيجي كيقول لك اودي راه لا كونستيتيسيون دارت بلا مواتي، دونك انت خصك تليبيري لا مواتي ديال
les apports en numéraire. Donc هادشي راه غنشوفوه في l'explication من بعد فشي étude دوكا ولا فشي exercice d'application غيبان لكم كيفاش كنشدو الفلوس ديال كاع لي زاكسيونير وكناخدو لو مينيموم ليغال كيف ما ديجا قال لينا. بون اول حاجه اللي خصكم تعرفوا سي كو في لا كونستيتيسيون ديال لا سوسيتي كتخلص دي فري. دونك هاد لي فري تقدر تخلص ولا بلوتو خصها تخلص لي دروا دونجسترومون حقوق التسجيل وتخلص لا تاكس نوتاريال اللي هي ضريبه التوثيق وتخلص لي فري دو كونسيرفاسيون فونسيير اللي هما ديال المحافظه العقاريه. دونك حنا غنمشيو ايطاب بار ايطاب نشوفوا لي دروا دونجسترومون كيفاش كيتحسبوا على لي زابور بيور سامبل ونشوفوا على لي زابور ا تيتر اونيرو من بعد نشوفوا لا تاكس نوتاريال ونشوفوا لي فري دو كونسيرفاسيون فونسيير. دونك هنا راه كيكون باغ خطرت في الامتحان هذا السؤال يقدر يسولك عليه البروف وهو كيقول لك calculer les frais de constitution كما كتلاحظوا صافي خاطركم راه شرط ليها هنايا les frais de constitution بين قوسين entre parenthèses كيقدر يقول لك مثلا هاد لا سوسيتي راه خلصات غير seulement les droits d'enregistrement. دونك حنا غنشوفوا par la suite comment ça marche. Donc les droits d'enregistrement d'après la loi de finances 2018 donc كاينه واحد nouveauté في la loi de finances c'est que il a le capital social inférieur strictement à 500 000 dirhams la société غتخلص les droits d'enregistrement 1000 dirhams هو لو مينيموم يعني ما غتقدرش تخلص ليطا نتا واحد 800 درهم ولا 700 درهم اقل حاجه خصك تخلص للدوله هي 1000 درهم. Si bien sûr le capital social supérieur ou égal à 500 000 dirhams donc في هذه الحاله راه لو capital social اللي هو لا سوم ديال لا بي اس ابور بيور سامبل كتشد لو كابيتال سوسيال وكتضرب في 1% وداكشي اللي يخرج لك راه هو لو مونطون اللي خصك تخلص لي دروا دونجسترومون. ا نوتي كو سيت اكزونيراسيون نيفيكتو با لي زابور ا تيتر اونيرو. لي زابور ا تيتر اونيرو من بعد راه كيتحسبوا بوحدهم داكوغ من بعد غنشوفوا سي كو نزول ليهم ان طو سبيسيفيك. دونك على بركه الله نشوفوا اول حاجه لو كالكول دي دروا دونجسترومون دو لي كا des apports purs et simples. On va nous les apports à titre onéreux. Les apports purs et simples sont des apports en numéraire et des apports en nature. Immobilisation, par exemple, fonds commercial, matériel de transport, stock, créance. Donc, شنو هو لا سوم ديال لا بيس؟ لا سوم ديال لا بيس راه هو لو كابيتال سوسيال. هذا علاش نتوما في لي زيكزامان بحال نوتر شير بروفيسور مسيو لويداني دي فوا كيحط لكم لي زيكزامان وكيطلب منك انك انت توجد ليه لو كابيتال سوسيال داكوغ. دونك لو كابيتال سوسيال الا بغيتي توجدو خصك تحسب غير لا سوم ديال لا بي اس ابور بيور سامبل يعني الا كانوا لي ديت خصك تنقصهم. دونك اون فا فوار هادشي باغ لا سويت. بون لي دروا دونجسترومون اللي هو كابيتال سوسيال اللي كيساوي لا سوم دي زابور بيور سامبل فوا 1%. dans le cas où le capital كما ديجا قلنا تحدثنا قبيله الا كان لو كا ديال الكابيتال سوسيال كبر من 500,000 درهم اما الا عطاك الكابيتال سوسيال قل من 500,000 درهم بلا ما تحسبهم اوتوماتيكمون حط 1000 درهم. ناخذ هذا ليكزامبل. une société anonyme a été constituée les apports. عندنا monsieur X apporte les apports en numéraire جاب لينا 200,000 درهم فلوس. Monsieur Y جاب لينا النيميرير 100,000 درهم وجاب لينا كونستركسيون كي سيليف ا 150,000 درهم. Monsieur Z جاب لينا حتى هو الفلوس 300,000 درهم والموين دو ترونسبور 100,000 درهم كليون 50,000 درهم. دونك حنا الا بغينا نحسبوا لي دروا دونجسترومون اشنو خصنا نديرو؟ اول حاجه كيخصني نحسب الكابيتال سوسيال. وشنو هو لو كابيتال سوسيال؟ هو لا سوم ديال لي زابور بيور سامبل. بحال دابا هنا كلشي بيور سامبل. كيفاش تعرف لابور ا تيتر اونيرو؟ راه كيعطيهم لك سو فورم دي ديت كيقول لك مثلا ديت فورنيسور ولا امبران اوبري دي ستابليسمون دو كريدي اكسيتيرا. دونك كيفاش انت غتحصل على لو كابيتال سوسيال؟ يكفي انك تجمع لا سوم ديال بيور سامبل. دونك عندنا هنا 200,000 درهم زائد 100,000 درهم زائد 150 زائد 300 زائد 100 زائد 50,000 راه غديروا الكالكول عندكم غتوجدوا 1 مليون. دونك لا سوم ديال لا بي اس هو لو كابيتال سوسيال. دونك مليون ديال الدرهم اللي كاين عند هاد لا سوسيتي هادي كيخصها تخلص 1% سو فورم دي دروا دونجسترومون. دونك شحال جات لينا 10,000 درهم. 10,000 درهم هما لي دروا دونجسترومون. دونك لو دروا دونجسترومون دون لو كا الا كاينين هاد المره لي ديت دونك اتيتر اونيرو يعني كيخصنا نشوفوا شكون هو الاليمون اللي غادي تحمل لينا هاد لي ديت يعني سو فورم دي كارونتي.
Le calcul des droits d'enregistrement dans le cas d'une société ou bien d'une constitution par apport à titre onéreux diffère selon l'affectation donnée au passif pris en charge par la société consortium. Donc هنا كيفاش غنحسبوا هاد لي droits d'enregistrement اللي غيطبقوا على لي زابور ا تيتر اونيرو. اول حاجه كنشوفوا لو ستاتيو شنو قال لنا، يعني هذيك لا ديت اللي غادي يجيب لنا واحد لاكسيونير علاش غادي تطبق، داكوغ، شكون هو هذا اللي غيتحمل المسؤوليه ديال ديك لا ديت. لو droit fiscal marocain prévoit un barème dont les taux suivants variables selon la nature du bien apporté. دونك اذا كان لو فون كوميرسيال هو اللي غادي يتحمل هذيك لا ديت، دونك فلو طو كيطبق هو 6%. الا كان لو تيران 5%، الا كان بيان ايموبيليي بحال لي باتيمون كونستركسيون 4%، الا كان باغ اكزومبل ستوك كريونس اوبجي ايموبيليي باغ اكزومبل موين دو ترونسبور ماتريال دو ترونسبور ماتريال موبيلي دو بيرو كلهم راه كيطبق عليهم 1.5%. الا كان افي دو كوميرس ديبو اي كوسيونمون راه 1%. بالنسبه لي زيليمون نيميرير راه ما كنخلصوا عليهم والو الا كانت لو كا دامبيتاسيون، دونك 0%. اون فوا فوار هاد الشيف ان اكزومبل. فوالا ليكزومبل اللي كاين عندنا واللي عطانا مسيو الويداني. دونك une société anonyme a été constituée. Monsieur X جاب لينا لي كونستركسيون qui s'élève à 100 000 dirhams. عندنا لا مارشانديز 50 000، numéraire 150 000، fournisseur 150 000. كما كتلاحظوا فال لو بيان ou bien l'apport à titre onéreux اللي هو لي ديت. Les autres actionnaires شنو جابوا لينا؟ numéraire 200 000 dirhams, fonds commercial 100 000 dirhams, matériel mobilier de bureau 20 000 dirhams, client 30 000 dirhams. Donc calculer, c'est ça, le capital social et les droits d'enregistrement, ou bien trouver le capital social et les droits d'enregistrement dans chacune des hypothèses ci-dessus. Donc هنا البروف غادي يقول لك يعطيك des hypothèses. غيقول لك فرضا les statuts précisent que les dettes sont imputées sur les constructions. حسب لي les droits d'enregistrement. فرضيه جوج. عاوتاني عاود الحساب. هاد المره الا جاب الله كو هاد لا سوسيتي هادي في ستاتوي قالت لنا باللي هادوك لي ديت غيتحملوهم ولا غيتامبوتاو على لي ستوك. حسب لينا عاوتاني لي droits d'enregistrement ainsi de suite على الفون كوميرسيال. بقات لنا اخر حاله لي ديت سون امبوتي بروبورسيونيلمون aux apports. وهنا ردوا البال راه مسيو الويداني راه هادشي حاطو في لي زيكزامان. دي فوا راه كيطلب منك انك تحسب لي droits d'enregistrement ومن بعد راه فوار هادشي في لا كوريكسيون ديال لي زيكزامان. دونك نبداو بهيبوتيز الاولى. فرضا الى جاب الله قال لنا ستاتيو هاد لي ديت غيتامبيتو على لي كونستركسيون. دونك كيما كتلاحظوا راه لي كونستركسيون راه جايبهم هاد السيد هذا اللي هو مسيو اكس. داكوغ، اول حاجه كنفيريفيو كنشوفوا مسيو اكس واش جايب معاه هذاك الاليمون. دونك بويسك جايبو معاه دونك سي نورمال. اول حاجه خصكم تبقاو ديروا هي الله يخليكم حسبوا لا بياس ديال هذا بوحدو لي دغوا دونجسترومون ديال هذا بوحدو، وحسبوا لي دغوا دونجسترومون ديال هادو بوحدو. شي دابا هادو ما جابوش لنا لي ديت وفي الاخر جمعهم. دونك نبداو بمسيو اكس. مسيو اكس الا بغينا نحسبوا لا بياس ديالو، شنو هو لا بياس ديالو؟ لي زابور بيرساب كما قلنا هو لابور هو الكابيتال سوسيال ديال مسيو اكس، يعني غنشد 200,000 زائد 50,000 زائد 150,000 درهم يعطينا التوتال، وخصنا نحيدو لي ديت نقصو لي ديت. لا ميم شوز بالنسبه لي زوطخ 200,000 100,000 20,000 30,000. دونك كيما كتلاحظوا هنا ها حنا بدينا بمسيو اكس كونستركسيون 100,000 نيميرير 150,000 لا مارشانديز 50,000 توتال. غير هنا ردوا البال هذه راه ماشي ا بي اس، هنا ديروا الله يخليكم غير توتال باش ما كندويوش على لا سوم ديال لا بي اس حتى كيكون عندنا لو كابيتال سوسيال. دونك هنا نديرو غير توتال 300,000 ديال الدرهم. دونك موان ناقص لي ديت 150,000. دونك شحال جاب لنا ابور بيغ سامبل 150,000. دونك 150,000 دابا هذا هو لو كابيتال سوسيال ديال مسيو اكس، صبا 1500 اكسيون بون فالور نومينال ديال 100 درهم لاكسيون. لي زوطخ ما عندناش فيهم مشكل، راه حاجات هما ما جابوش لنا كريديات. دونك 200,000 بلس 100,000 بلس 20 بلس 30,000 جاب لنا 350,000 درهم، سوا 3500 اكسيون. يعني كنشدو هاد لو كابيتال كنقسمو على 100 درهم لاكسيون كيجي لنا 3500 درهم اكسيون اللي كاين عندهم. دونك شنو هو لو كابيتال سوسيال؟ هو لا بي اس ديال مسيو اكس زائد لا بي اس ديال لي زوطخ. دونك مسيو اكس شحال لنا في لا بي اس ديالو 150 ها هي بعد ما حيدنا الكريديات، ولي زوطخ عندهم 350.
دونك 150 زائد 350 شحال عطاتنا في الكابيتال؟ عطاتنا 500 دو درهم. دونك هاد 500 دو درهم شحال غيخلصوا عليها في لي دغوا دونجسترومون كيما ديجا قلنا. الا كانت سوبيريور او ايكال راه كيتحسب لو بورسونتاج، حتى تكون انفيريور ستريكتومون عاد ديك الساعه كيخلصوا عليها 1000 درهم. دونك بما انها 500 الف درهم او تساوي، دونك خصنا نخلصوا شحال؟ كما كتلاحظوا لي ضوا دونجسترومون شكون هما لي ضوا دونجسترومون بيغ سامبل اللي هو الكابيتال ديالنا 1% اللي يخلصوا عليه، زائد الدوله شنو كتقول لك؟ كتقول لك بما انكم نتوما جبتوا معكم لي ديت، دونك لي ديت ما غتخلصوش عليه 1%، لي ديت غتخلصوا عليه واحد البورسونتاج اخر. داكوغ؟ ليطا كتطلع عليك واحد شويه البورسونتاج باش حتى هي تربح معاك واحد شويه. دونك هادي ضغو دونجسترومون ا تيتر نيغو كيفاش كنحسبوهم؟ كنشدو لو مونطون دو لا ديت كنضربو في لو طو باريم كي كوريسبون ا كونستركسيون. دونك غنشدو شحال الكريدي جاب معاه هذاك السيد اللي هو مسيو اكس. الكريدي اللي جاب معاه هو 150,000 درهم. دونك غنشد 150,000 درهم وغادي نضرب في واحد البورسونتاج، غنضرب في 4%. علاش غادي نضرب في 4%؟ لان قال لي ليبوتيز الاولى سي كو راه هاد لا ديت غتامبوتي على لي كونستركسيون. دونك الا رجعتو واحد شويه الباريم اللي كان عطانا، فوالا راه لي كونستركسيون هنايا. دونك لي كونستركسيون شنو قلنا؟ كيطبق عليهم ان طول اللي هو 4%. نتوما من بعد هادو خصكم تاخذوهم بعين الاعتبار، راه الا خدمتي غير تمارين او فيغي ميزور غتحفظهم. تري بيان. دونك كيما كتلاحظوا، دونك في الحاله الاولى راه لي ضغو دونجسترومون شحال غيساوي لينا؟ 500,000 درهم مضروبه في 1% هي 5000 درهم، زائد لا ديت مضروبه في 4% اللي هي 6000 درهم. دونك 6000 زائد 5000 جات لينا 11000. يعني هاد لا سوسيتي غتخلص لينا 11000 في لي ضغو دونجسترومون. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لا بارتي، وحتى اللي باقي ما استوعبهاش راه غتبان لينا عاوتاني في هيبوتيز نيميرو 2 نجيو عاوتاني نعاودو لو كالكول من الاول بلا ميم شوز، عاوتاني بنفس الطريقه. مسيو اكس راه ديجا قلنا بلي لا بيس ديالو هو 150,000 درهم. لي زوطخ اكسيونير راه ديجا قلنا بلي لو كابيتال تاعهم هو، دونك خاصك هنايا 200 100000 20000 جو كخوا خاصها ان مونطون اخر. تاش ديجا قلنا بلي لي زاكسيونير راه عندهم 350. داكوغ؟ لي زاكسيونير فين هما؟ فوالا لي زاكسيونير عندهم 200 زائد 100 زائد 20 زائد 30000، راه 350 اللي كنا ديجا قلنا لي زاكسيونير. دونك هنا il faut ajouter ici créance client 30,000 درهم باش تعطينا 200 تعطينا 350,000 درهم. بلا ميم شوز عاوتاني شنو غادي نديرو؟ لو كابيتال سوسيال كيساوي 150,000 درهم اللي هو لا بي اس ديال مسيو اكس زائد 350 ديال لي زوطخ. دونك شحال غيخلص؟ توجور بنفس الطريقه 500,000 درهم فوا 1% غتجيب لنا 5000 درهم، زائد 150,000 درهم فوا 1,5. هنا غيطرح لا كيسيون علاش درناو في 1.5%. غنرجعو عاوتاني ليبوتيز ديالنا. شنو كان قلنا البروف في ليبوتيز الثانيه؟ نرجعو ليبوتيز الثانيه ديالنا. ليبوتيز باردون قال لنا فرضا هاد المره غيطبق على اش؟ على لي ستوك. دونك غنشوفو مسيو اكس واش جايب معاه ستوك. فوالا راه جايب معاه ستوك اللي هو جايب معاه لا مارشانديز. دونك بما ان الاليمون كاين عند مسيو اكس، دونك راه ديجا لا لوا قال لك الا جاب الله لي ستوك هما اللي غيتحملوا هذيك لا ديت، فاحنا كنضربوا في 1.5%. دونك الا رجعنا دابا هنا للحساب، فوالا فينك هيبوتيز 2 دونك هذه هيبوتيز 1. فوالا هنايا دونك كيما قلنا الكابيتال سوسيال هو 500,000 درهم 1% زائد لا ديت فوا البورسونتاج كي كوريسبون هو 1.5%. دونك 5000 زائد 2250 هي 7250. دونك هذه في الحاله الثانيه فرضا يعني الشركه دايره في الساتيو ديالها كو راه غيتامبيتو على ستوك. نشوفوا دابا عاوتاني الحاله الثالثه كيفاش كيخدمها مسيو الويداني. دونك الفو فيغ اتونسيون هنايا ملي كيقول لك بلي راه الحاله الثالثه لي ديت غيتامبيتو. شوفوا معايا مزيان في ليبوتيز قال لنا لي ستاتيو بريسيز كو لي ديت سون امبيتي سور لو فون كوميرسيال. هنا غترد البال غتمشي عند مسيو اكس، خليك ديما مع مسيو اكس، هادو ما تسوقش ليهم. شوف هذاك اللي جاب معاه لا ديت مسيو اكس جاب الكريديات، ولكن شنو جاب معاه؟
جمع كونستراكسيون، جمع لا مارشانديز، جمع النيميرير. لا لوا كتقول بلي الا جاب الله عندنا بلوس دو دو بيان اون ناتور، يعني كونستراكسيون اي لا مارشانديز، و لو بيان اللي هو لا ديت غيت امبيتا بحال دابا هنا ليبوتيز قالت لينا امبيتيو على الفون كوميرسيال. الفون كوميرسيال ما كاينش عندنا هنايا، ما جابوش هاد السيد هذا، دونك ما نقدروش ناخذ بعين الاعتبار لا ديت ديال هاد السيد هذا. في الحاله كونترير، الا مثلا تخيلوا معايا مسيو اكس جاب معاه كونستراكسيون وجاب معاه النيميرير والفورنيسور، يعني جايب معاه سول بيان اون ناتور. في هذه الحاله باغ لا فورس دو لا لوا غيذكرها لكم بروف في الكور، باغ لا فورس دو لا لوا كيتامبيوتي على داك لو بيان. دونك في هذه الحاله بما انه جايب معاه دو بيان اون ناتور، ردوا البال دو بيان اون ناتور يعني كونستراكسيون مارشانديز، وجاب معاه كريديات، و ليبوتيز قالت لينا باللي راه لي ديت غيتامبيوتاو على الفون كوميرسيال وهو ما جابش معاه الفون كوميرسيال. دونك في هذه الحاله ما كناخذوش بعين الاعتبار لا ديت، يعني غادي ناخذوا غير لي زيليمون بور اي سامبل ديالو كما حط لكم هنا في لا كوريكسيون. فوالا ايبوثيز نيميرو 3. Construction 100 000, la marchandise 50 000, numéraire 150 000 dirhams. Total هو 300 000 dirhams. On ne prend pas en considération les dettes. Donc شحال عندها السيد هذا في الكابيتال؟ عنده 300 ألف درهم لا بيس، وهادو ديجا راه مهنيين منهم، هادو لي معزلهم، هادو ما عندكش فيهم مشكل، ما جيبيش كريديات. دونك لا بيس ديالهم هو 350 ألف درهم. دونك شحال هو الكابيتال سوسيال؟ 300 ديال مسيو اكس زائد 350، 300 زائد 350 هي 650. شحال خصو يخلص عليها؟ 6500 6000 pardon 650 000 dirhams fois 1% اجيب لينا 6500 بلس 0. دونك لي ديت ما غاديش يخلص عليهم والو. بقات لنا الحاله الاخيره الا جاب الله البروف وقال لي كو هاد لي ديت غيتامبيتاو بروبورسيونيلمون، سيتادير بروبورسيونيلمون يعني بالبورسونتاج. ها هي الحاله الرابعه، لي ديت سون امبيتي بروبورسيونيلمون او زابور. دونك اشنو كنديرو؟ كنشوفو لا بيس ديال كل ديال مسيو اكس، حنا توجور خدامين على مسيو اكس، غنشوفو كونستراكسيون مارشانديز نيمير، غنشوفو هاد لي زيليمون شحال كيمثلو في لي زابور ديالهم هو 100%، وغنشوفو كل واحد بشحال باش داخل، يعني لا بار ديال الكونستراكسيون في التوتال ديال لي زابور، لا بار ديال المارشانديز في التوتال ديال النيميرير في التوتال ديال لي زابور، ولا بار ديال النيميرير كذلك. دونك داكشي علاش خصنا نديرو واحد الجدول، ها هو راه مونسيوني ايسي. فوالا دونك كيما كتلاحظوا هنايا الحاله الرابعه توجور لو كابيتال سوسيال ديال مسيو اكس بحال دابا هاد الحاله راه غادي نحيدو لي ديت. علاش؟ لان الفورنيسور اللي هو لا ديت، لو مونطون ديال الفورنيسور اللي هو لا ديت غيتامبيتا بروبورسيونيلمون، غيتامبيتا عليهم كاملين. دونك غادي نوجدو الكابيتال سوسيال 150، لي زوطخ عندنا 350، دونك ما عندناش مشكل، كابيتال سوسيال هو 500 ألف درهم. غتبقى لنا واحد الحاجه هي اش؟ نزيدو نحسبو لي دغوا دونجستخمون. دونك فوالا لو طابلو كيفاش غنخدمو دابا هاد 2362.5 كيفاش وجدناها. غنشوفو الطابلو اشنو كنديرو، كنشدو لي زابور ديال مسيو اكس اللي عنده 100 000، عنده لا مارشانديز 50 000، عنده النيميرير 150 000 درهم. دونك توتال شحال؟ 300 ألف درهم. دونك 300 ألف درهم هي 100%. غنشوفو 100 000 شحال كتمثل في هاد 300 ألف درهم. دونك غنشد 100 000 نقسمها على 300 ألف درهم غتعطيني 33%. 50 000 نقسمها على 300 ألف درهم غتعطيني 17%. 150 000 درهم نقسمها على 300 ألف درهم غتعطينا 50%. داكوغ، يعني بحال عرفت البورسونتاج ديال الكونستراكسيون بارابور ا لونسومبل لي زابور. غنحط هنا لو مونطون ديال لا ديت. دونك 150 ألف درهم، 150 ألف درهم هي الكريدي. دونك بما ان 150 هو الكريدي، دونك شحال خصو يتحمل الكونستراكسيون؟ خصو يتحمل 33%. دونك غنشد 150 ألف درهم غنضرب 33% غتعطيني 46500. غنشد عاوتاني 150 000 درهم غادي نضرب 17% غتعطيني 22500. غنشد 150 000 درهم غادي نضرب 50% في 50% سي صا غتعطيني 75000 ديال الدرهم. يعني بحال شديت دابا انا هاد 150000 درهم وفرقتها في هاد 46500 خصو يتحملها كونستراكسيون. علاش؟ لان كونستراكسيون بما ان كونستراكسيون داخل ب 33%، دونك الكونستراكسيون خصو يتحمل 33% من الكريدي. بما ان لا مارشانديز كتمثل 17% من لي زابور، دونك لا مارشانديز كيخصها تحمل 17% من الكريدي. بما ان النيميرير كيمثل 50% من لي زابور، دونك النيميرير خصو يتحمل النص من الكريدي. يعني بحال شدينا دابا حنا هاد الكريدي هذا وقسمناه. دونك هنا كنجي بما ان 46500
ديال الكريدي خصو يتحملها كونستركسيون، شحال بورسونتاج ديال كونستركسيون هو 4%. دونك غنشد 46500 غنضرب في 4% غتعطيني 1980. بما ان 25500 ديال الكريدي غيتحملها على مارشونديز غنضرب في 1.5% اللي هو البورسونتاج كوريسبوند ديالها، غتعطيني 388.5. وهنا كيف ما ديجا قلنا راه النيميرير ما كيتابيتوش عليهم الفلوس، ما كيتابيتوش عليهم، دونك 0%. دونك فوالا هنا غنجمع لي زابور، غنجمع لي زيرو دونجسترومون ا تيتر اون يورو. 1980 زائد 388.5 غتعطيني 2362.5 هو لا سوم ديال لي زيرو دونجسترومون اللي خصو هاد الشركه هادي تخلص. دونك المجموع هو شحال؟ هو 7362.5. دونك هذا بالنسبه لاش الحاله ديال لي زابور اللي غيتوزعوا بروبورسيونيلمون. داكوغ. دونك نحبس لكم هنايا بما نجواني واحد لا فيديو اخر.